بسم الله بديت وعلى النبي صليت، صلوا عليه كامل يا البنات. السلام عليكم، اهلا وسهلا، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديدة وفي نهار جديد ان شاء الله. الفيديو تاع اليوم راح يكون بزاف شباب، متنوع فيه من كل الفن شوية شوية، راح يكون فيه وصفات، تنظيفات، l'essentiel. الفيديو تاع اليوم راح يكون مطرطق بالنشاط والطاقة الايجابية. كيما راكم تشوفوا البنات لهنا صبيحة غير نض الصباح، اول حاجة يا اختي نخمم فيها est-ce que الماء كاين ولا ما كانش. كنت دايرة واحد ال programme في راسي، finalement الماء ما كاش كاين. alors décidé ت باش نقي ونرتب كيما نقولوا غير بلا ما، باش هكا ما نكونش مبذره في الماء، وفي نفس الوقت راني نقي ونرتب في داري. سبقت لهنا بهاد الغلايف اللي déjà تاع المخايد اللي كنت في الفيديو اللي فات نقيتهم معاكم، وريت لكم الطريقة كيفاش نقيوهم بلا ما يفسدوا لكم، parce que اذا درتوهم في ال machine à laver يتغسلوا اعرفوا باللي هذاك ال motif اللي راه في الوسط راح يفسد معاكم كامل. لهنا يا اختي الدبزه الكحله كنت معاهم، parce que في الاول شوية غبنوني ما بغاوش يدخلوا كامل، لازم غير تعرفوا كيفاش تسيسوا معاهم باش هكا يدخلوا معاكم وما يغبنوكمش. voilà هنايا غير بديت كيما نقولوا المخدة اللي نعمرها نغلقها ونقلعها عليا من الطريق. قولوا لي نتوما كيفاش راكم مع السخانه، مع الاجواء نتاع ال BEM؟ ربي ان شاء الله ينجح كل واحد، surtout صحاب الباك قلوبنا راهم معاكم. صحاب ال BEM مبروك عليكم، العقوبة النجاحات واحدة اخرى ان شاء الله. واللي ما جابوش ال BEM نقول لكم مازال الوقت ان شاء الله، ماشي نهاية العالم. العقوبة العام الجاي ان شاء الله وتجيبوه بمعدلات احسن واحسن ان شاء الله. alors لهنا البنات كيما شفتوا كانوا باقي لي زوج مخايد، قلت هكا نردهم parce que كنت درت واحد التغييرات في الصالون تاعي. بزاف les commentaires كنتو تقولوا لي ردي les canapés اللي كانوا عند الباب، قلتوا لي ديريهم تحت الطاقة وهذيك la table جيبيها لهنا. درت برايكم، والله العظيم لو كان تخطوني، والله العظيم غير جا واحد الصالون بزاف شباب. كيما قلت لكم راني ندير غير واحد التعديلات ونشارك معاكم الشكل النهائي نتاع الصالون تاعي كيفاش جا. والله العظيم غير جا ما شاء الله. يعطيكم الصحة على الاقتراحات نتاعكم وعلى كل نصيحة، على كل تعليق بناء، نقول لكم vraiment يعطيكم الصحة. ماشي اليوتيوب زعما انا راني نعلمكم ولا راني نعطيكم النصائح غير انا، نتوما تاني ديت من عندكم شحال من نصيحة، وبزاف ناس تخلي لي كلام طيب، كلام حلو، كلام بناء، تعليق بناء. نقول لكم vraiment يعطيكم الصحة، ربي يفرحكم ان شاء الله. هنا من بعد ما كملت كامل المخايد يا اختي ولاو يبرقوا بريق ما شاء الله. تاني هاد ال tapis كنت غسلتها بردت فيها قلبي، كانت مغبره حالتها حاله، على بالكم مع الشتا وكامل، parce que انا نسكن في les bâtiments سما ما عنديش وين ننشر والشمس ما تضربنيش دايما. alors اليوم راني كل يوم نقي كوانا. c'est bon دوكا راني قسمت هاد ال quantité على deux، كما على بالكم انا افراد العائلة نتاعي صغيرة، راح نرفدهم دوكا في ال congélateur ونزيد نكمل معاكم la routine ان شاء الله. اختي صبحت نتعاير، على بالكم الزوج الجزائري كيكون متوالف حاجة ومن بعد تقلعيها كما نقولوا ضربه واحدة تقلعيها ماشي normal. alors البارح كان عايرني حتى ما بقاش. alors اليوم درت القلب بهذيك المعايره، قلت اليوم obligé نوض ندير له حاجة هكا حلوة وبنينه يا اختي ندلق بيها. شوفوا لهنا كنت déjà كي خرجت شريت الكاوكاو، شريت الزبدة، وهذه كانت عندي parce que عندي مده من اللي شريتها، كل يوم نقول اليوم غدوه اليوم غدوه اليوم غدوه، يا اختي راكي عارفه. alors اليوم ان شاء الله راح ندير la pâte à filo ولا البقلاوه التركية اللي تجيب هاد la pâte، تجيب بزاف هايلة. شريت ثاني العسيله، دوك من بعد ان شاء الله نشارك معاكم. دوكا راح نخمل كامل الحالة، نقي الدار bien كيما نقولوا، ماشي تنظيف عميق ولا شبه عميق، هذا ما كان. نرتب كلش الحالة ونجيب لكم الفطور. ما نديرش، كان مازال متبقي لي الجلبانه تاع البارح راح نفطر بيها وهذا ما كان. voilà دوك نمسح الطابله parce que الصباح كي استقهوينا خليت الحالة هكاك. دوكا راح نشارك معاكم هاد ال recette تجي بزاف بزاف بنينه، واللي هي البقلاوه التركية. شوفوا لهنا البنات، هنا كان عندي الكاوكاو déjà حمصته ورحيته من قبل. واش راح ندير له؟ ندير له كمية مليحة نتاع القرفه باش هكا تمثل هذيك الريحة بزاف شابه كيما تاع البقلاوه. هذا ما كان، ما فيهاش صوالح بزاف، déjà هاد ال recette ساهله ماهله. وثاني ما راحش ندير quantité كبيرة. بالنسبة للمقادير انا ما قستهمش البنات باش ما نكذبش عليكم. déjà كي رحيت الكاوكاو كنت زدت له معلقه تاع السكر ورحيته bien هذاك السكر مع الكاوكاو، mais حسيتها شوية جات صامته. كي ذقت الكاوكاو جاني شوية صامت، alors زدت له زوج معالق نتاع السكر ونخلطهم bien. لازم تخبزوهم باش هكا السكر يدخل لكم كامل في الكاوكاو. voilà، ودوكا واش ندير له؟ ندير له حوالي زوج معالق نتاع الزبدة. الزبدة déjà كنت ذوبتها من قبل. نديرو زوج معالق، راح نزيد غير شوية parce que ما عمرتهاش bien باش تجي فيه واحد الريحة هايلة وشابه. ودوكا نضيف له المزهر. المزهر نديرو عينا ميزاننا، ما نكتروش بزاف parce que راح يتعجن معاكم. انا بغيت هكا نخلط الحشو ونقلعها على جهة، من بعد نروحو la pâte باش هكا ما تغبنكمش وكي توجدوها تجيكم ساهله. voilà عليكم. دوكا راح نقلعها على جهة ونروحو لهنا la pâte. الحاجة الشابة وهي la pâte واجدة، ماشي كيما اللي تعجنيها وتوجديها من قبل وكامل. voilà، على بالي راح نتلقى بزاف اسئلة، كاين ناس ما يشروهاش تقولوا لي هي ال prix تاعها ماشي غالي بزاف، normalement دير 18,000 ولا كيما هاك. بالك كل واحد وشحال يبيعها، كاين اللي بالك يبيعها 20، كاين اللي يبيعها 21، كل واحد وشحال. mais انا normalement خلصتها ب 18,000، ولكن لازم تسيسو معاها غير بشوية يا البنات. كيما راهم جايين المناسبات، ربي ينجح صحاب الباك ان شاء الله، parce que خلاص الحمد لله الاغلبية تاع الناس كامل نجحت في ال BEM، واللي ما نجحوش نقول لكم ماشي نهاية العالم، العقوبة العام الجاي ان شاء الله وتفوتوه وتنجحوا وتفرحوا والديكم ان شاء الله. واللي نجحوا نقول لكم بصحاتكم، العقوبة للباك ان شاء الله. لازم تعاودوا تغلفوها كيما هاك باش هكا تحافظوا عليها. هنا نحكموا la pâte الاولى ولا العجينة الاولى، نحكمها كيما هاك. voilà، وراح ندهنها بالزبده. هنا عندي زبدة déjà كنت ذوبتها من قبل، وراح ندهنو كامل la pâte نتاعنا. مع هاد السخانه وكامل هذا واش يوالم غير حاجة هكا خفوفيه خير ما تعجني وتعبي روحك سيداتي. دوكا نروحو للطبقة الثانية. شوفوا لهنا déjà راهي انقسمت لي من قبل، mais عادي جدا. راح نديرها لهنا ونحكم النصف الثاني ونديره بهاد الطريقة، ونعاودو كيما الطريقة الاولى نروحو للطريقة الثانية. نعاود ندهنها كامل. كنت تسمعوا البنات ما شاء الله راهي واحد الافراح واحد الاجواء برا. صحاب ال BEM اليوم رجعوا ليهم ما شاء الله، كانت اجواء بزاف هايلة. ربي ان شاء الله يدومها افراح ومناسبات ان شاء الله. دوكا راح نطبقه كيما هاك ولا نطويه كيما هاك، وراح نديرو الحشو على الاطراف. نحاول نسرحه كيما هاك ونمشيها. voilà، نتوما يا تحبوا ديروا لوز ولا جوز ولا كيما تحبوا، كل واحد والمقدور تاعه البنات. mais انا نفضل حاجة تاع الكاوكاو، سبحان الله تجيني بنينه ما على باليش علاه. كاين اللي ما يحبش الكاوكاو، كاين اللي يفضل الجوز. اكيد كل واحد والذوق نتاعه وكل واحد ومقدوره، ونتمشاو على حسب المقدور تاع الانسان. voilà، هنا راح نحاول نروليه كيما هاك. كاين اللي يدير العود ومن بعد تبقى ترولي عليه وكامل، mais انا درله كيما هاك. voilà، هنا راح نطيبه في هذا ال moule الاسطوري، ودوكا نولي نعبز عليه كيما هاك. شوفوا كيما هاك، ونحكمه ونديره في ال moule هاكا. طريقه سهلة مهله كيما راكم تشوفوا. انا درتها في السنيوه ونعاود نروح للحبه الثانية parce que هاد ال moule ما يرفدش بزاف، يا ربي يرفد لي واحد 3. نتاع ال rouleau وخلاص. دوكا راح نكملهم بنفس الطريقة ومن بعد نعاود نولي لكم ان شاء الله. وهنا من بعد ما وجدت كامل البلاطو تاعي كما قلت لكم ما كثرتش بزاف، درت غير كمية قليله، ولكن راح نقسمها دوكا باش هكا كي طيب نعسلها غاية، parce que اذا طيبتوها كيما هاك ورحتوا تقسموها من بعد راح تغبنكم بزاف. voilà شوفوا هكا كاع ما تغبنكم ما والو. طريقه التحضير تاعها والله غير ساهله مهله، وتجيكم بزاف شابه وبنينه ومقرمشه. دوك نشاركها معكم من بعد ان شاء الله في صحن التقديم وتشوفوا لي النتيجة ان شاء الله. voilà هاي ليكم دوكا راح نتفحها طيب، وكي طيب ان شاء الله نشاركها معكم. هيا تبقاو معايا. بالنسبة لهاد la pâte البنات باش هكا تبقى لكم مده طويلة ما تفسد لكم ما والو، parce que déjà رانا فتحناها. حكموا papier cellophane كيما هاك، حكموا papier cellophane كيما هاك باش تبقى لكم مده طويلة ما تيبس لكم ما والو. voilà شوفوا ونبدي نرولي عليها كيما هاك باش هكا تنغلق معاكم وتبقى. voilà شوفوا تبقى مدة طويلة ما يصرى لها والو. للجمال ده on dirait بوراك. وهنا البنات من بعد ما وجدت شوفوا لي على هذيك التحميره مع التعسيله، ما عندي ما نحكي لكم عليها، جات مكرمشه بنينه ومعسله حتى للقلب، شهيتكم في الجنة. هنا كنت نشاركها معكم ولا باش نشاركها معكم في صحن التقديم. vraiment جربوها بنفس الطريقة، على بالي راح تعجبكم، تعجب الكبير والصغير، تنجموا ديروها في المناسبات ولا اللي بهم افراد العائلة صغيرة. حاولت نعطيها لكم بمقادير جد بسيطة. كيما شفتوا درت غير 3 تاع les roulés كيما راكم تشوفوا، ماشي كبر بزاف، داروا لي هاد السنيوه الله يبارك عليها، تخرج لكم كمية لاباس بها، تاكلوا فيها 3 jours ولا 4 jours. الناس اللي بهم افراد العائلة صغيرة alors راح تعجبكم وتعجب وليداتكم. شهيتكم في الجنة وحقكم في الجنة ان شاء الله. وماذا بيا اذا جربتوها وعجبتكم ما تنساوش تخليو لي كامل الاراء نتاعكم في les commentaires، ربي يحفظكم ان شاء الله. هنا مع قهيوه، الاجواء ماشي الشتوية الصيفية الحمد لله على النعمة، وربي يدومها علينا نعمه وعليكم وعلى جميع الامة الاسلامية يا رب العالمين. كان هذا هو الفيديو تاعي للنهار اليوم، تهلاو في رواحكم في وليداتكم، سلام.